شلونكم؟ اخباركم؟ اليوم بناء على طلب من المتابعات، طلبت، قالت تريد حلقة عن التمن والمرق. وطبعا حلقة عجبتني صحيح، لان الاطفال، اكو بعض الاطفال ما ياكلون هذا التمن والمرق، بصعوبة يعني ياكلوه. واريد اليوم من الاطفال ياكلون التمن والمرق، كلش طيب، مو صح رقاوي؟ إيه. انت تحبين التمن والمرق؟ هذا مرق. تحبينه ولا لا؟ هذا مرق لو هاي مرق فاصوليا. تقول هذا مرق لو مرق فاصوليا؟ طبعا عندنا اليوم مرق العدس وهذا السبزي. رقاوي طبعا شكلي راح تاكل اليوم، واليوم عندنا هذا التمن، وهذا عندي التمن وهذا السبزي. ما ما. وهنا عندنا شنينه، لبن شنينه، وعندنا هاي خضرة، ورق الخس، وهنا فجل. مو صحيح رقاوي؟ إيه. وهنا الماي. وقلت لكم اليوم اريد من الاطفال ياكلون التمن والمرق، اي مرق تاكلوه كلش طيب. وهسه راح نبدا بالتحدي، واليوم العقاب اقرص رقاوي. شنو هذا؟ مو عقاب. اقرصك. مو عقاب هذا. ها. والله. تقول رقم مو عقاب. شفتوا شلون ذاك يوم تبكي قامت؟ يعني اذا تردون اسوي بها مقلب، واذا ما تردون لا ما اسوي. تردون مقلب رقاوي؟ صح من المقالب. وهسه راح نبدا بالتحدي. انت تردين سبزي هسه لو مرق عدس؟ انا ما اريد. تردين سبزي؟ إيه. يلا. اخذ هذا عني، ذلك. هذا راح هنا اليوم هسه اكلاني. هسه راح نبدا بالتحدي. 1، 2، 3. اليوم انا فزيت، رقاوة تنازلت. هاي شنو؟ انت شبعتي؟ ما شبعت. تاكلي ولا لا؟ ايه. اكلي يلا. طبعا رقاوي تنازلت، شوفوا بعد ما اضغط عليها. كافي كافي. كده يا بابا خسر. انا تنازلت. مثل ما تشوفون طبعا تنازلت لان مقاومتي تتنازل وتتاكل هذا وشبتها تضايقت، وانا اللي خسرت. يلا قرصي. لا ما ترجع. سويت مقلب. يلا هسه ان شاء الله شوف عيب. ان شاء الله عجبتكم هاي الحلقه، وكتبوا لنا بالتعليقات اي شيء تحبون نسوي لكم اياه. واليوم انا اللي خسرت ورقاوي اللي فازت. وهذول الاطفال اليوم ياكلون تمر ومرق كلش طيب، مو صحيح رقاوي؟ مو طيب؟ كلش طيب؟ مو طيب؟ طيب. راح اذوق العدس. يعني طيب تاكل. تاكل. ان شاء الله عجبتكم هاي الحلقه، بس انتظرونا بحلقه جديده، ومع الف سلامه. bye. مو تنسون الاشتراك بالقناه والضغط على like وتفعيل هذا الجرس. و bye.